وحضرتك بعيد عن ربنا سبحانه وتعالى، مخك تلقائيا بيخش في دوامة حساب كل خطوة في حياتك بالورقة والقلم، مع إنها ولا هي شغلانتك ولا هي قصتك. يا عم مش بتاعتك، والله مش بتاعتك خالص. بتبدأ إن أنت تخاف من بكرة، بتبدأ إن أنت تتشائم، بتبدأ إن أنت يجيلك حالة من الأرق وحالة من الخنقة. أنت مش عارف إيه مصدرها، لدرجة إن أنت بتبدأ تعمل حساب للناس بزيادة، مع إنهم لا حول لهم ولا قوة. اقول لك بقى على المصيبه الادهى، ان انت بتنسى قدره ربنا سبحانه وتعالى على الناس دي، فبتخاف من قدره من لا حيله له. شايل هم كل خطوه صغيره حضرتك بتمشيها، عندك شعور بالذعر جواك بيقتل اي فرصه للتفاؤل. افتكر ان الشيطان يعدكم الفقر. حبيبنا سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام قال: من كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه